هذه رسالة للعلماء المنافقين، وهذه رسالة كمان للناس اللي بيقولوا عنهم إحنا رجال الدين، إحنا مشايخ هذه الأمة، إحنا معنا شهادات ومعنا دكتوراه ومعنا يعني مراتب طيبة، إحنا كل الناس بتحبنا. أنت بتطلع لي في المساجد، أنت بتطلع لي في المساجد إيش تتكلم؟ بتطلع لي على منصات التواصل الاجتماعي إيش تتكلم؟ عن الوضوء، عن التوبة. هذا شيء عظيم بإسلامنا، ولكن هذا الشيء ما بيغنيك عن انه انت تنصر اخوانك في شمال غزة. اخوانك في شمال غزة قاعدين هنا بين بيد وبيد، دقنا اصناف الموت، ناس منا انحرقت، ناس منا ماتت، في ناس عطشانة، في ناس جوعانة. والله العظيم ما تجرأ علينا عدونا الا بسكوتكم يا منافقين. اتقوا الله سبحانه وتعالى. والله العظيم لو انكم مش منافقين لنصرتم اهل فلسطين. والله العظيم لو انكم مش منافقين. اسمعوا، بدي اقول لكم كلمة، حتى ما تاخذونا بعلمكم، وما العلم مش بس اسم. انا عالم بالاسم، العلم بده افعال، الدين بده افعال، بده تضحية. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ايش؟ الجنة حفت بالمكاره. بدك الجنة بدون ما تدفع ثمن عايش. والله العظيم حرب غزة كشفت امثالكم الظلمة. انتوا سكوتكم قتلنا اكتر من المعاناة اللي احنا بنعاني فيها. انتوا سكوتكم ذبحنا وحرق قلوبنا. انت بس بدك تقول عن حالك عالم في الامة وانت من مشايخ الامة. والله انكم كذابين ومنافقين. ليش؟ الله سبحانه وتعالى قال ايش؟ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال لك؟ ما وقر في القلب صدقه العمل. ما وقر في القلب صدقه العمل. يعني انت لما بدك تقول لا اله الا الله بدك تعمل فيها. يعني انت لما بدك تقول انا عالم بدك تعمل في علمك، لانه انت حملت امانة بس خنت الامانة. بتعرف ليش انت منافق؟ النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال؟ قال صفات المنافقين ثلاث، بدي اذكر لك واحدة منهم: من ائتمن وخان. انتم ائتمنتم على دين، على أمة محمد بدينكم. ليش دخلت في مجال العلم؟ ليش كنت عالم من علماء الأمة؟ عشان تخذلونا؟ الله سبحانه وتعالى بنظر إلكم وشايفكم، شايف كيف خذلانكم. لو طلع رئيس دولة أو وزير قال لك اطلع احكي لنا كلمة، كان مدحت الوزير ومدحت الرئيس، وكان جبت آيات قرآنية وكانت تحكي بحرقة وبمحبة. أما أهل فلسطين اللي محتاجينكم سبتوهم وتركتوهم. لا تيجي تقول لي ليش بتقول عنا منافقين.